سلام حبوباتي، بعد ما نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. جيتكم اليوم تاني فيديو جديدة بوصفات بزاف شابين بزاف هايلين، نتمنى يعجبوكم ويفيدوكم حبوباتي. يلا معايا نبداو la vidéo. شاركت معكم حبوباتي في la vidéo الاولانية طريقه شوربة هذيك مستخصه للعاملات، يعني يكونوا مزروبين ولا يحطوا كلش على ضربه ويحطوها الطيب. اما هاد الخطرة صدقوني même البنه وتختلف. جيت نشارك معكم طريقه اخرى. واش نديرو؟ السمن، شوية زيت في القدرة ديالنا، الخضرة هي بصل، طوماطيش، قرعه، زروديه، زوج سنينات تاع الثوم، الحشيش، bien sûr الدجاج ديالنا ما ننساوش. نقليو كلش على ضربه. من بعد نجيبو les épices اللي هما فلفل عكري، فلفل عكري حار، ونزيدو تاني راس فلفل قناوه، فلفل كحل، راس الحانوت، وشوية تاع القرفه. من بعد حبوباتي كي تقلات لي وكامل نمرق. بعد ما نمرق ويطيب لي الدجاج نحيها، نديرها بال bras mixeur، يعني نحي كامل واش كاين فيها لداخل، و bien sûr نحط عليها الفريك. كي يطيب لي في الاخر كامل ندير حبه حار، شوية حشيش، وزوج سنينات تاع الثوم وهي طابت. من جهة واحدة اخرى juste درت الفلفل في الكوشة باش يتقلى لي ندير به الشلاضه. وجيت تاني نشارك معكم الدولمه. في الدولمه حبوباتي واش نسحق؟ عندي في الطنجره تاعي شوية تاع السمن وشوية تاع الزيت، عندي الخضرة اللي كنت خويتها كامل من الداخل، فلفل، بطاطا، قرعه، عندي les épices اللي هما الملح، فلفل الكحل، شوية تاع القرفه، الحميصه بطبيعة الحال، ال viande hachée اللي حندوزنو دوكا قدامكم، وعندي حبه بصل تكون كبيرة هكا. اول حاجة انا حبوباتي المرقه تاعي البيضة ما نحبش نرحي لها البصل ديالها. البصل كي يكون مرحي، يعني surtout اللي يرحيوه بزاف حتى يطلق الماء ديالو، راح تروح له هذيك البنه ديالو وما يجيش بنين كيما اللي نحبوه حنايا. هذه هي حبوباتي، كل واحد وطريقته، كل واحد كيفاش يطيب. انا هذا هو الطريقة ديالي. وشوفوا سبحان الله، دوك كي تختار كامل هذيك المرقه راح هذاك البصل يولي ما يبانش كامل، تولي تبان لكم غير la sauce، هذاك البصل ما يوليش يبان. راح تشوفوا معايا هنايا حبوباتي ال viande hachée ديالنا واش درنا له؟ شوية تاع معدنوس، زوج سنينات تاع الثوم يكونوا كبار، شوية تاع الملح، فلفل الكحل، شوية تاع الكمون في ال viande hachée، الروز بطبيعة الحال و la chapelure. هذه هي لميت، وشوية تاع بياض البيض. يعني انايا هنايا كاين الكمية تاع ال viande hachée ما تليقليش باش ندير لها حبه كاملة، يعني parce que البيضة كانت عندي كبيرة، درت لها شوية تاع بياض البيض باش يشد لي هذاك ال viande hachée. من جهة واحدة اخرى حبوباتي نجي لهنايا للخضره ديالي، نحكم يدي ندخلها شوية في الملح ونجوز على الخضرة تاعي كامل بالملح باش ما تجيناش صامطه البطاطا كي نكونوا ناكلوا فيها وتجي فيها ال goût تاع هذاك الملح، يعني ما تجيش مسوسه. نجوز على كامل الخضرة ديالي بالفلفل، بالقرعة، بالبطاطا، كيما راكم تشوفوا الطريقة حبوباتي هكذا. من بعد تيك نجي نعمرهم، bien sûr نعمرهم كامل بهذاك ال viande hachée. عندك كي نعمروهم باش ال viande hachée هذاك ما يعاودش يخرج لنا من هذيك الحبة، نجوزو عليهم بياض البيض. هذاك الحبة اللي قعدت لي من اللي درتو في ال viande hachée ما نرموهاش، bien sûr درتها هنايا. شوفوا نحط هذيك الكمية تاع ال viande hachée، نغلق بها كامل الحبة ديالي، ومن بعد ندير هذيك البياض البيض باش ال viande hachée هذاك يقعد لتما وما يعاودش يخرج لنا كي نعاودو نحطوه يطيب. هذه هي حبوباتي. يا حبوباتي بعد ما عمرتهم وكملت نجوز نقلي الخضرة تاعي كامل. انا عندي طريقتي في الدولمة انه نقلي كامل الخضرة قبل ما نديرها في la sauce. بزاف ناس يقليوها قبل باش يحطوها في la sauce ديالهم، ما نديرهاش directement و يجي فيها هذاك ال goût الصامط هذاك. mais كي يكونوا مقليين تجي هذيك المرقه premièrement تختار لنا بزيادة وتجي بزاف بنينه. جربوها بهذه الطريقة وتشوفوا ال différence بين كي تحطوا الخضرة ماشي مقلية وكي تحطوها مقلية. اول حاجة حطيتها هي البطاطا حبوباتي. بعد ما بدا يدخلها الطياب وكملت حطيت عليها الفلفل والقرعه اللي على بالنا باللي ما ياخذوش بزاف وقت في الطياب. كي طابت لي شوفوا la sauce هذيك حبوباتي كيفاش جات. حطيت عليها البيض، يعني عقدتها بشوية تاع البيض مع la sauce تاع الدولمه اللي طابت فيها، وزدت لها شوية تاع المعدنوس. من جهة واحدة اخرى حبوباتي جيت نشارك معاكم تحضير الكرواسون مقرمشين هايلين بزبده التوريق، بصح بلا la pâte feuilletée. هذه هي حبوباتي. واش درت؟ حكمت كاس حطيت فيه شوية تاع الخميره وشوية تاع السكر، مغرفه كبيرة مغرفه كبيرة. من بعد حطيت عليهم ماء دافي بعد ما خمرت لي كيما شفتوها معايا. حطيتها في ال récipient ديالي، زدت عليها نص كاس تاع الزيت وزدت عليها حبه بياض البيض، والصفار نخليوه bien sûr باش نديرو به هذاك الشكل النهائي تاع les croissants ديالنا اللي هما ندهنوا بهم السطح تاع les croissants، ونزيدوا عليهم شوية تاع الجلجلان وشوية تاع السانوج. Bien sûr نحطوا عليهم الملح حبوباتي بلا ما ننساو. ومن بعد تيك في الاخير نبداو نلمو بالفارينه هكذايا، نبداو نلمو بالفارينه. هنايا حبوباتي bien sûr la vidéo راني مستفتها لكم، يعني ماشي كل حاجة درتها كيما راكو تشوفوا، يعني كل حاجة كنت ندير فيها ونعاود نواسي. Mais انايا هنايا نوري لكم الوصفة كاملة، يعني نستف لكم la vidéo باش نوري لكم كامل الوصفة على ضربه. هذه هي حبوباتي. بعد ما تلمت لي العجينة، شوفوا تتلم لي هاي ليك، لمها مليح، شوفوا هاكا نلمها مليح، نعجنها شوية يعني حتى تولي لي بهذه الطريقة. شوفوا ما توليش تلصق في اليد bien sûr حبوباتي. وكي نرفدها شوفوا ما راهي جارية بزاف ما راهي ثقيلة بزاف. من بعد كي خمرت لي هاي ليك هنايا كانت خمرت لي، واش نجي ندير؟ نحلها نديرها دويرات صغار. هنايا تخرج لي 6 كويرات. نعجنها شوية كما راكم تشوفوا هكا حتى نردها لمساء، يعني نردها كامل عجينه واحدة تشد لي. من بعداتك نديرها 6 مرصوات هكا كاريات باش نديرها دوائر ونخليها. من بعد نعاود نوني لكم كي تكمل الدوائر ديالي. كملت الدوائر ديالي حبوباتي، جبت الدائرة الاولانية اللي حليتها وجيت نديرها دائرة كبيرة هكذايا. نكمل كامل هاد الدوائر ديالي بهاد الطريقة هذه. شوفوا نحلها بهاد الطريقة هكا، السمك ديالها ما يكونش خشين بزاف ما يكونش رقيق بزاف. نكمل كامل الدوائر على ضربه ونعاود نولي لكم. بعد ما كملناهم اكو شفتوا، نجيبوا نص تاع الزبدة صالحه نقسموها على النص ونجو نديرو هكذايا، نسكرفتو كامل فوقها هذيك la pâte feuilletée اللي كنتو شفتوني درتها. شوفوا هامليك ما نديروش برك غير في الاطراف مع الاخر كامل باش ما تخرجناش الزبدة، يعني نديرو غير في الوسط ونسيو ندنو قد ما نقدروا على الاطراف بزاف، يعني ندورو كامل على هذيك الدويره برك. الاطراف لا ما نقيسوهمش حبوباتي. شوفوا نزيدو نحطو فوقها الثانية ونزيدو نديرو الزبدة ونزيدو نحطو الثالثة ونديرو الزبدة وهي رايحة. هنايا حبوباتي برك الباب اللي يخرجوا لكم سيو كيفاش تقرصوهم هكا باش تخرج هذاك النفس. لو بهذه الطريقة حبوباتي كل وحده نديرو لها نديرو فوقها واحدة اخرى ونزيدو واحدة اخرى فوقها حتى نلحقوا للطبقة الاخيرة، يعني الحبة الاخرانية كامل. هنايا حبوباتي شوفوا هاد الطريقة هذه لازم يعني نلصقوا مليح هذيك الزبدة مع السطح تاع العجينة، يعني نطبعوها مليح هكذا كيما راكم تشوفوا فيا. هاد الطريقة لازمه. شوفوا هنايا كيما خرجت لي النبوله قرصتها باش نحات لي هذيك النبوله. هنا لحقت المرحلة الاخيرة، يعني الوحدة الاخرانية اللي نديروها ماش نديرو فوقها الزبدة. واش نجو نديرو؟ نحكموا الحلال ديالنا نعفسوا عليها هكا هكذا، نعبزوا عليها كامل باش الزبدة ديالنا اللي ما درناهاش في الاطراف تروح لها وحدها هكذايا. نعاونوا روحنا بشوية تاع الفرينة، ماشي بزاف حبوباتي ما نكتروش، ونحلوها على شكل دائري كامل كبير، يعني كل واحد على حسب ما يحب الدائرة ديالو تكون، يعني قد ما تحلوها مليح برك ما تحلوها لا رقيقه بزاف لا خشينه بزاف. هذه هي. ومن بعد جيت قطعتها على 16 المثلث، جاتني 16 المثلث. درت عليها هذاك la farce ديالي اللي كنت طيبتها، زدت عليها فرماج هذاك تاع les carrés تاع cheesy هكذايا، وجيت نشارك معكم كيفاش نغلقوا الكرواسون ديالنا. شوف هاي لك الطريقة، نحكموا هذاك المثلث نطولوه مليح في هكذا. شوفوا شوفوا نتوما ولا كان عندكم يعني l'espace تقدروا تحلوه حتى بالحلال، يعني تحطوا الحبة ديالكم تحلوها بالحلال باش تعاودوا تلويو كيما شفتوني ندير. راه يكون لحقكم صوت القرمشه، وشفتوا هذيك ال feuilletage اللي راهو من الداخل، هذا راهم سخونين حبوباتي، لو كان تخلوهم يبردوا خير وخير. Bien sûr القناة محلولة باش نوريكم المليح والدوني وباش نستافدوا من كل حاجة فادتني انا، بالك تفيدكم الخطرة الجاية. لحقت يعني قريب المغرب حبوباتي، ونسيت بلي ما درتش البوراك، وانا الزوج تاعي لازم يكون البوراك والشوربه حاضرين فوق الطاولة. الدقيقة الاخرى عندي غير ربعه، يعني 4 حبات، ما حيش شكون حياكل شكون راح يخلي. وزيد كانوا عندي تاني شوية تاع ديول هكايا مقطعتهم هكا، كنت درت بيهم صامصه تاع الشيكولا وقعدوا لي، قلت انا نقليهم باش ندير بيهم حاجة تكون تاع القرمشه. من بعدها فقت الدقيقة الاخرى جبدتهم، قلت نسي كيفاش نديرهم هكا كي الصامصه، وخرجوا لي ونجحوا لي. وعلاش لا ما يترماوش حبوباتي في الكوزينة، ماشي كل حاجة تترمى ولا حاجة اللي ما نسحقوهاش نرميوها direct، نخبيو من داك حاجات نستافدو منهم. الدقيقة الاخرى رحت غليت حبيبه تاع البطاطا، شوية تاع ال viande hachée هكذايا قليتو، درت عليه الفرماج، زدت عليه فرماج تاع الكاريات، زدت عليه تاني شوية تاع الزيتون وشوية تاع ال thon، ودرت بيهم هذوك البوراك ديالي خير من اللي نوض الزقا والعياط. وجزت هنا حبوباتي نشارك معكم تحلية بزاف بنينه من ناحية ال goût من ناحية الذوق. عندي كاس ونص حليب فيه paquet complet تاع flan، وزدت له ذوق القهوة، يعني هذوك القرع الصغيورين اللي ما فنشاركهم معكم اللي فيهم ذوق القهوة، قهوة سريعة الذوبان بصح ماشي ناسكافي، فيها ال goût تاع القهوة. درتو داخل هذاك الكاس ونص تاع حليب مع ال paquet complet تاع flan. عندي البنان تاني، عندي الشيكولا اللي كنت ذوبتها بشوية تاع الحليب سخون، وعندي الكراميل. البنان نديرو بهذه الطريقة هذه حبوباتي، نحطو في السطح تاع les verrines دياولي، 4 واقفين وحده قاعدة، كل واحد و les verrines ديالو شحال يرفدوها. Bien sûr درت لها شوية تاع الكراميل، هذه هي حبوباتي. قولوا لي الكراميل بنان شيكولا وما تجيش بنينه، انا راني نهضر لكم على ال flan شحال جا بزاف بنين فيها، يعني راني نهضر لكم على هذيك l'astuce تاع ال flan، في كاس ونص تاع حليب paquet flan وشوية تاع ذوق القهوة. هذه هي حبوباتي، وماشي القهوة تاع الدار، يعني القهوة تاع هذيك القرعة اللي ما فا نشاركهم معاكم. هنا كنت نسيت ما وريت لكمش القرعة، mais نوعدكم بلي la vidéo ان شاء الله اللي الجاية نوري لكم القرعة اللي استعملت بها هاد التحلية هذه. في الاخر bien sûr حبوباتي كي يشد لنا روحو هذاك ال flan نديرو عليها الشيكولا، والتزيين اختياري. انا هنا كنت مشبحتها غير بحبه تاع الجوز، من بعد خطرت لي الفكرة باش ندير لها من الفوق تاني كراميل. دوك نشاركها معكم. شوفوا هكذا جات خير من اللي كي نديروا لها غير حبه جوز وحدها. Normalement راهي باينة قدامكم حبوباتي. من بعد نديروها باش تبرد. يا رب العالمين، الله الله، صل على طه الأمين، الله الله، في كل وقت وحين، الله الله، املأ قلبي باليقين، الله الله، ثبتنا على هذا الدين، الله الله، واغفر لي والمسلمين، الله الله، حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في بقلبي غير الله، الله الله، على الهادي صلى الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، واغفر لي والمسلمين، الله الله، حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في بقلبي غير الله. وصحة فطوركم وصحة سحوركم حبوباتي. كان هذا اليوم الخامس لرمضان، وهاد la vidéo راح تشوفوها في اليوم السادس ان شاء الله. صحة فطوركم صحة سحوركم، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله يا ربي كل واحد محتاج ولا كل واحد ما عندوش ربي يرزقه من واسع ابوابه. Bien sûr على بالنا بلي كل واحد في دار الرحمة، كل واحد يعني في الجزائر واحد ما خلى واحد، mais نتمناو ان شاء الله الواحد اللي ما لقاش هذيك الحاجة. علاش نقول لكم باللي حاجة ما ترمى في الكوزينة. انا حبوباتي وحده من الناس كي تقعد لي الماكلة ناكلها غد من داك وما نقولش لا لا، لانه كاين ناس ما راهمش صايبينها وما راهمش لاقيين واش ياكلوا. هذه هي حبوباتي، كانت هذه الطاولة تاعي للنهار الخامس من رمضان كما شفتوها معايا. في السهرة كانوا عندي هادو les baguettes هادوما، ما نخبيش عليكم كانوا دايرين، كنت دايرة les tartes جبتهم تكسروا لي، قعدوا لي غير هادوك les baguettes، حطيت عليهم شيكولا وشبحتهم شوية هكايا. كانت هذه هي التحلية اللي درتها معاكم، وكاس تاع لاتاي تاعي وانا مقعده الراس. هذه هي طاولة تاع اليوم الخامس لرمضان حبوباتي. نتمنى لكم ولا رايحين تشوفوه في السهرة سهره ممتعة، وصحة سحوركم وصحة فطوركم. ما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires الشابين اللي كيما نتوما حبوباتي. تي ولا اول مرة تشوفي القناة ديالي عجباتك bien sûr وعجبك المحتوى ديالها، abonnez وفعلي الجرس باش يلحقك جديد. نتوما حبوباتي تلاقاو في فيديو الجاية. سلام.